تمهل قليلا يا سلحوف، ستؤذي نفسك. لا أستطيع يا أمي، أنا أحب هذه الحلوى. ولكنك أكلت كثيرا. لا عليك يا سلحوفة. هل انتهيت يا سلحوف؟ نعم يا أمي. أريد منكم أن تصغوا جيدا لهذه القصة. ازيكم يا حبايبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. ما تنسونيش بقى بلايك واشتراك في القناة وتفعيل الجرس على الكل عشان يوصل لكم كل الفيديوهات. ونبدأ نقول بسم الله. اجمل بسبوسة هتاكلوها، حاجة كده اختراع بصراحة. معايا هنا كوباية مية، احط عليها كوباية سكر. اول ما السكر يدوب معانا هنا ابتدي انزل بقى بعصرة ليمونة كده وكيس فانيليا. تمام كده، اسيبه بقى. انا عايزه هنا الشربات يبقى خفيف، ما يبقاش تقيل، يعني غلوتين كده ونقوم قافلين. معانا هنا بقى سمنه كده او زبده، الموجود عندك حطيه. حطيت عليه نص كيلو من دقيق السميد اللي هو بتاع البسبوسه. ابتدي هنا كده احمر كويس قوي. خلي بالك بقى عشان ما يتحرقش منك، يا دوبك يديله كده اللون الذهبي. عايزين تغيروا الخطوات دي، يعني ممكن تجيبوا السكر تكرملوه وتنزلوا عليه كده بنص كوباية لبن، وبعدين تنزلوا بالدقيق السميد، هيدينا برضو نفس اللون. هنا بعد ما الدقيق هنا ادانا اللون الذهبي كده، نزلت عليه بحوالي نص كوباية لبن والشربات اللي احنا عملناه. تمام كده، نقلب لحد ما يتقل معانا. الخطوتين جمال قوي، يعني لو حبيتي تعمليها بالطريقه اللي انا ذكرتها هتبقى برضو جميله قوي معاكي. عندنا هنا بقى الصينيه بتاعتنا هننزل بيها بالدقيق السميد. سويه بقى كويس كده. تمام، نيجي بقى للخطوه اللي بعد كده. معايا هنا كوبايتين لبن، هنزل عليهم ب3 معالق من النشا. و4 معالق من السكر او 3 على حسب الرغبة. بتحب الحاجة مسكرة بقى ولا لأ؟ ضفنا السكر وضفنا النشا معلقة معلقة كده، وتدوبها على طول عشان ما تكلكعش منك. الافضل تدوبي النشا في اللبن وهو بارد طبعا الاول، بس انا هنا كنت مستعجله بقى عشان عايزه اخلص، فكان اللبن لسه ما تفيش قوي معايا، ما بردش. تمام، هنا بقى هضيف معلقتين من القشطه عشان يعزز الطعم بتاعها كده. اعذروني بقى، عندي برد معلش، تعبانه شويه. هنا الكريمه بتاعتنا الجميله بقى ننزل بيها على البسبوسه، وزينيها باي حاجه عندك بقى، شويه سوداني تجرشيهم كده وتحطيهم على الوش. انا كمان عندي شوكولاته فرماسيه رشيتها كده على الوش.
متنسوش بقى اللايك للفيديو، وانتظروني في فيديوهات كتير جميلة جاية كتير. رمضان على الابواب بقى، كل سنة وانتم طيبين، وهنزل وصفات حلوة بإذن الله كتير، انتظروني فيها. بحبكم في الله، وكل سنة وانتم طيبين وبخير. وادي بسبوستنا الجميلة.